هل سيف الدين الجزيري احسن 9 في مصر ولا احسن غطاس في مصر؟ تعالى والفيديو ده هيجاوبك على كل حاجه. تيجي نشوف سيف بيعمل ايه عشان ياخد ضربات جزاء. واول حاله معانا في ماتش الاهلي والزمالك في الدوري، والحكم حسبها بالفعل والفار رجعه ولغاها بسبب تعمد سيف الجزيري النط في حمام السباحه. زي ما انت شايف كده، رامي ربيعه قدر يزق الكرة من قدام سيف بطريقة رائعة. بصراحة سيف يسكت والله أبدا، قام مديها الغطس التمام والحكم ما صدق لأنه مصري والاحتواء لازم ياخد مجراه مع هيما، لولا تدخل الفار اللي لغاها وما حسبهاش. وبعمل لعيبه لزيزو. تاني غطس معانا في ماتش الزمالك وفيوتشر، وده فوق الحدود واتحسب للاسف رغم انه مفيش اي تلامس بين مدافع فيوتشر ربيعه وبين سيف. بس سيف عمل ايه هنا؟ ثبت رجله في الارض عشان ربيعه وهو بيسحب رجله من وراه تبان انها فيها عرقله، ولما يرمي نفسه بالطريقه اللي احنا شايفينها والصرخه اللي بيعملها دي يتاكد الحكم اكتر من صحه ضربه الجزاء ويحسبها. وده اللي حصل فعلا في الكوره رغم عدم وجود اي تلامس بين المدافع والمهاجم تماما، ولكن الغطس لازم ياخد مجراه مع سيف الدين الجزيري. ورابع لعبة معانا ونفس الطريقة، حجز بجسمك، ودي رجلك ناحية المدافع، ارمي نفسك وصوت بصوت عالي والحكم هيحسبها. ولكن الحكم المرة دي خيب أمل سيف الدين الجزيري والحمد لله ما حسبهاش في لقطة نادرة تضاف للوحة شرف الحكام المصريين الحمد لله. رابع لعبة معانا ودي من أغرب الحالات اللي عدت عليا في حياتي وأغرب ضربة جزاء اتحسبت للاعب تقريبا أنا شفتها، وهي في ماتش الزمالك والجونة. سيف الدين الجزيري هنا بيخبط رجله الشمال في رجله اليمين على طريقة الكبير فاروق جعفر وبيقع، والحكم بيحسب ضربة جزاء بغرابة شديدة جدا وموضوع غريب جدا. يعني أنت لو أي حد في العالم شاف الكورة دي هيضحك علينا واحتمال يلغي النشاط أصلا. تخيل بقى الغطس اللي هو ضربه ازاي بخبط رجله اليمين في رجله الشمال عشان ياخد ضربة جزاء، أغرب ضربة جزاء ممكن تشوفها في حياتك. عشان سيف الدين الجزيري فيها بيعرقل سيف الدين الجزيري برضو، ايش هذا والله نفس المعنى. وخامس لعبة معانا ضد فيوتشر الموعود مع سيف الدين الجزيري، بيحط رجله وجسمه قدام المدافع، بيرمي نفسه بالطريقة المعتادة، غطاس غطاس مفيش هزار يعني. يا بخت تونس بيك، ذهب سنة 2028 بإذن الله غطس. المهم إن الحكم برضو حسبها إزاي وشاف إيه ما تعرفش. طب المفروض ده لاعب معروف عنه إن بيعمل سيميوليشن كتير جدا 3-4 مرات في الماتش أصلا، اتأكد حتى، اتأكد يا أخي. ولكن الحكم طبعا ما قدرش، ده الزمالك ولازم نحتوي يا عم الحاج، أنت بتقول إيه؟ واتحسبت ضربة جزاء ظلم من الزمالك ضد فيوتشر بسبب نفس اللاعب الغشاش سيف الدين الجزيري. سادس لعبة معانا ومن أغرب اللعبات برضو، ودي أكتر لعبة ممكن تشوفها كده تقول إيه ده؟ إيه اللي حصل ده؟ يعني هو سيف نفسه مش مصدق نفسه. يعني اللعبة دي ليها كده موقف معين لازم أقوله لكم، بس تعالوا نشوف اللعبة كده مع بعض. هو طبعا مدافع الترجي ما لمس سيف خالص، بس سيف قال إيه؟ لما أرمي نفسي كرة فوق أصلا، كرة عالية، ولا ده طلع لها ولا طلع لها، ده الحارس يطلع يمسكها وخلاص. يعني مفيش أي تلاحم، مفيش أي حاجة أصلا تدي تلاحم. فسيف الدين الجزيري قال لك لما ارمي نفسي بطريقته المعتاده دي، اللي هو بيروح ناطط كده كانه حرفيا بينط في بسين او حمام سباحه، فلما نط كده فكر كده كسر من الثواني، ايه ده؟ الحكم ممكن يديه انذار. يعني باينه قوي، واضحه قوي، شكلها ايه، مش ملعوبه كده، ما فيهاش فن زي اللي قبل كده. فقايم بيعتذر للحكم وبيقول له سامحني سامحني ما تدينيش انذار، ففوجئ ان الحكم بيحسب له ضربه جزاء. يا ما انت كريم يا رب. يعني حاجه غريبه جدا، من اكتر اللعبات الغريبه جدا. اتحسبت ضربه جزاء على الترجي ساعتها، وهي لا ترتقي ان هي تكون حتى اي حاجه خالص. يعني بالعكس هي تستحق انذار لسيف الدين الجزيري زي ما هو نفسه كان بيقول. ده ملخص كده سريع لبعض او اجزاء من غطسات سيف الجزيري، وفي حاجات تاني اكتر بكتير، ولكن انا جبت اكتر 6 حالات استفزوني انا شخصيا. ويا ريت الفيديو ده يوصل لحكام ماتش السوبر الافريقي اللي جاي عشان يعرفوا هم هيحكموا للعيب عامل ازاي بمنطقه الجزاء، عشان مش اي غطسه او اي نطه تتحسب. واتمنى ان الفيديو ده يوصل لهم. وايه رايك؟ قول لي ايه احلى غطسه غطسها سيف الدين الجزيري في الفيديو ده. ما تنساش تعمل شير ولايك، يمكن الفيديو ده يوصل للحكام ونخلص من قرف الجزيري في الماتش الجاي. وبس، سلام.